أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا كريم الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور من نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.